السلام عليكم ورحمة الله متابعينا الكرام، مرحبا بكم. نقدم لكم موعد وتوقيت مباراة نادي خيتافي ونادي برشلونة في الجولة 32 من الدوري الإسباني والقنوات الناقلة لهذه المباراة. يدخل نادي برشلونة هذه المباراة وهو متصدرا للبطولة ب82 نقطة، في حين يتواجد نادي خيتافي في المركز السادس ب44 نقطة. في آخر نتائج الفريقين، فاز نادي خيتافي على ريال سوسيداد بهدف ل0. نفس النتيجة فاز بها نادي برشلونة على سيلتا فيغو بهدف ل0. مباراة نادي خيتافي وبرشلونة تلعب يوم السبت 25 أبريل 2026 بداية من الساعة 3:15 بتوقيت الجزائر، تونس والمغرب، وعلى 4:15 بتوقيت مصر، و5:15 بتوقيت العراق والسعودية، وتنقل على قنوات بي إن سبور القطرية.